رايق الولد ده، رائع الولد ده، ايديه متعلقه النهارده ما شاء الله الولد ده. الله عليك يا ابو صلاح، نجم بلوك ده مسخره زي ما الكتاب بيقول. لن نبالغ إذا وصفنا هذا اللاعب بأسطورة الكرة الطائرة المصرية الذي كتبت يده اليسرى بتسديداته الصاروخية، بطولات وإنجازات على مستوى الأندية والمنتخب يعجز الجميع عن اللحاق بها، كما أهدته جوائز فردية حلقت به في سماء العالمية والجانبين القاري والإقليمي. سواء كنت متابعاً للكرة الطائرة أم لا، ستجد نفسك قد سمعت اسمه وتردد عليك مسبقا، إنه العملاق أحمد صلاح. أحمد صلاح مواليد 19 من أغسطس عام 1984 في القاهرة، طوله 197 سنتيمتر ووزنه 87 كيلوغرام، ويلعب في مركز الجناح الضارب. صلاح نشأ في أسرة رياضية، والده لاعب كرة سلة بالأهلي، وشقيقه الأكبر كان لاعب كرة طائرة في نادي الشرطة قبل الانتقال للأهلي عام 1989، ليرافقه أحمد في عمر 6 سنوات فقط ويبدأ مسيرته مع القلعة الحمراء، ووصل إلى الفريق الأول وهو في عمر 16 عاما. الفتى الطائر أو نجم العرب وإفريقيا أو أبو صلاح، جميعها ألقاب يحلو لزملائه أو عشاق القلعة الحمراء أن يلقبوه بها في ظل الأداء المبهر الذي يقوم به اللاعب الأعصر في الملاعب المصرية والإفريقية بل وحتى العالمية. بداية معرفة الجماهير بجيل أحمد صلاح التاريخي كان مع قيادته لمنتخب الشباب للحصول على رابع العالم في نسخة 2001 والتي استضافتها أرض الكنانة، وحينها استطاع الفراعنة الصغار الفوز على قوى كبرى في عالم اللعبة وفي مقدمتهم منتخب فرنسا في ربع النهائي، قبل أن ينضم لصفوف منتخبنا الوطني الأول ويقوده للفوز ببطولة أمم إفريقيا لست مرات متتالية بداية من عام 2005 وحتى نسخة 2015، كما شارك في 10 لقاءات بأولمبياد بكين 2008 وريو دي جانيرو 2016. نجح أحمد صلاح في الحصول على لقب أفضل ضارب في العالم عام 2011، كما حصل على لقب عالمي آخر وهو أفضل مسجل في بطولة العالم في نسخة 2015 والتي سجل بها 230 نقطة. وخاض أبو صلاح العديد من التجارب الاحترافية، وكان له بصمة واضحة مع كل الأندية التي لعب بشعارها قبل أن يقرر العودة لمصر وينضم لصفوف طلائع الجيش مع عدد من طيور الأهلي المهاجرة، قبل أن يعود من جديد للدفاع عن قميص المارد الأحمر ويهيمن الفريق على كافة البطولات المحلية والقارية. ومؤخرا اختاره الاتحاد الدولي للعبة ضمن أفضل 100 لاعب في العقد الأخير، وهو ما يدل على عطائه الكبير وقدرته على قيادة الكرة الطائرة الأهلاوية والمصرية للتحليق عاليا. بلوك دانك مسطرة زي ما الكتاب بيقول.